السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقه. اثاث ثقة راهي في الحجر الصحي وراهي في خدمتكم. اليوم جبنا لكم chambre واسمها solo. solo هذه في ال hêtre، bois hêtre. خدمنا la garde-robe تاعها فيها 2 متر 70، خدمناها في ال quatre portes، حاجة من النوع الرفيع. la finition خوتي هذيك، هاو ال hêtre، ال hêtre تاعو ال finish تاع اللوح يبان خوتي، même في ال montant ولا في ال côté. وال côté toujours نخدموه 60. حنا هذه اثاث ثقة كيفاش تخدم؟ هذه السولو تخدم في ال quatre portes. بسم الله خوتي، نبداكم بالباب الاولى. الباب الاولى درنا لها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. هنا خدمنا بال plein، le haut تاعها كاع plein plein، خدمة واحدة. خوتي نعاودو نوريكم la garde-robe تاعها. la garde-robe تاعها درنا لها 3 séparations plus de côté 5. درنا la garde-robe وحده pour homme وحده pour femme. درنا هنايا درنا لهم deux tiroirs، هام ليكم راهي تركيه، حاجة bien finie. نعاودو لكم الباب الرابع خوتي. الباب الرابع كذا ومثليه، درنا لها 4 les étagères تحسب 5 طبقات. la finition واش تشوف من هيكا تشوف من هنايا، حاجة fort. وهاي la garde-robe تاعها فيها 2 مترات و70 على 2 مترات و20. نعاودو نوريكم ال banquette تاعها. ال banquette تاعها خدمناه 1 متر 60 على 1 متر 90. واش تشوف ال grand dossier هنايا خوتي؟ نزيد نعطيكم ملاحظة هنايا، هنا ما درناش antitache، خدمناه ب skaï، و skaï هذا بال méchoui، حاجة شابه خوتي. نعاودو نقولو خدمناه les quatre côtés bois hêtre. شوف ال côté تاع ال banquette من خوتي، حاجة fort. ال grand dossier كذا ومثليه يخرج simple beau. هاوليكم نعاودو نقولو les tables de nuit تاعها. Les tables de nuit تاعها درنا لهم deux tiroirs. واش تشوف ال design في la garde-robe، تشوف ال design تاع المقروطه هنايا في la coiffeuse. Les tables de nuit واو خوتي، bien propre bien fini، خدمة متقونه. هنا درنا لها قاعدة زجاجيه. نعاودو نقولو la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها خدمناها style bureau، درنا لها deux portes ouvrantes وزدنا لها deux tiroirs plus tiroir secret. و la finition خوتي هاي ليكم. انا ماشي نقول لكم في la garde-robe برك، la garde-robe la coiffeuse كاع خدمة واحدة خوتي. وهنايا درنا لها قاعدة زجاجيه ثانيك خوتي خواتاتي. هذه ال chambre درنا لها 19800 برك، درنا لكم في 3 portes ولا درنا لكم في 4 portes، ال numéro يبقى واحد 19800. وعندنا pack toujours نقول لكم عليه، هذا ال pack حنا نديروه promotion، فيه toujours matelas détente، sommier coffret، porte-manteau، زوج مخايل، مسند وبوف تاع ريش. Au lieu تاني تشري ب 5 ملايين في اثاث ثقة 3 ملايين برك. وهاي ال chambre خوتي حاجة من النوع الرفيع. زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. قبل ما نقول لكم السلام، انتم قعدوا في دياركم، على بالكم ولاية تيبازا راهي في الحجر الصحي وحنا في خدمتكم. اتصل بينا برك، ال chambre اللي تعجبك عند اثاث ثقة، حنا في الخدمة. والسلام.